السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الخامس واللي غنشوفو فيه لي رياكسيون اسيدو بازيك وأيضا لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. إذا في البداية غنشوفو جميع الأشياء اللي متعلقة بهاد التفاعلات حمض قاعدة، من بعد ننتقلو لتفاعلات أكسدة اختزال اللي غنتعرفو فيه على واحد الفقرة اللي هي مهمة واللي متعلقة بالدوغري د ساتوراسيون. Notion d'acide et de base. Parmi les différentes théories des acides et des bases, la théorie proposée par Bronsted en 1923 est encore actuellement la plus utilisée. Un acide est une espèce chimique ion en molécule susceptible de libérer un proton H+. Un acide contient donc nécessairement l'élément hydrogène. يعني هنا قالك كاينين عدة نظريات مختلفة حول الأحماض والقواعد. يعني كاينين بزاف العلماء اقترحوا نظريات ديالهم باش يعطيونا التعريف ديال الأحماض والقواعد، لكن النظرية اللي هي مقترحة من طرف واحد العالم تيتسمى برونشتيد سنة 1923 هي اللي خدامة حاليا. يعني هاد النظرية هي اللي مستعملة حاليا، حيث أنه هاد برونشتيد أعطى التعريف ديال الحمض باعتباره كل نوع كيميائي سواء هو جزيء أو أيون قادر على تحرير واحد البروتون H+. وهاد الحمض تيكون بالضرورة تيحتوي على عنصر الهيدروجين. وهنا التعبير ديال هاد المفهوم تيكون عندنا واحد الحمض AH في النواتج تنحصلو على قاعدة ديالو مع التحرير ديال البروتون H+. Une base est une espèce chimique qui en molécule susceptible de fixer un proton H+. أيضا برونشتيد عطى التعريف ديال القاعدة باعتبارها كل نوع كيميائي سواء هو أيون أو جزيء قادر على تثبيت البروتون H+، يعني العكس ديال لاصيد. لاصيد قلنا التحرير ديال البروتون H+، لا باز تثبيت ديال البروتون H+. هنا مثال ديال جوج معادلات، تكون عندنا قاعدة مع التثبيت ديال واحد البروتون H+ تيعطينا الحمض AH، أيضا لا باز بموان مع التثبيت ديال H+ تيعطينا BH+. إذن هذا هو المعنى ديال الحمض والقاعدة. غندوزو للمفهوم الموالي اللي هو كوبل أسيد بازيك، يعني مزدوجات حمض قاعدة. L'acide AH et la base A- sont conjugués. L'ensemble des deux espèces associées dans le même équilibre est un couple acide-base. يعني مزدوجات حمض قاعدة المعنى ديالها هي تيكون عندنا واحد الحمض AH وتتكون القاعدة المرافقة له اللي هي A-، بمعنى أنه تيكون عندنا جوج أنواع كيميائية اللي هي تتفتت ولا تتفكك في نفس ليكيليبر دون لو ميم إكيليبر. يعني تنهضرو على توازن كيميائي، تنهضرو على تفاعل كيميائي بشكل عام، وهذا الشيء ما نسميه بمزدوجات حمض قاعدة. يعني تيكون تبادل ديال البروتونات H+ بين الحمض والقاعدة ديالو. On faut dire certains composés possèdent à la fois un H libérable sous la forme H+. أنفوتيغ هو مفهوم آخر اللي هو بالعربية أنفوليت اللي شفتوه في السنة الأولى بكالوريا، إذا السنة الثانية بكالوريا. الأنفوليت تنقولوه العنصر، أي عنصر كيميائي تلقاوه في واحد المزدوجة تيلعب دور الحمض، في مزدوجة أخرى تلقاوه تيلعب دور القاعدة. أبرز مثال هو ديال جزيئات الماء، لاسيد دو كوبل H2O جزيئات الماء في هاد المزدوجات تلعب دور الحمض، يعني H2O دور الحمض. نفس المعادلة ديال هاد لاكوبل هي H2O تعطينا OH- بلس H+. المزدوجة الثانية H2O تيلعب دور القاعدة والحمض ديالها هو H3O+. نفس المعادلة هي H3O+، تعطينا H2O بلس H+. المفهوم الموالي هو réaction acido-basique، تفاعل حمض قاعدة. Une réaction acido-basique résulte de la combinaison de deux couples qui échangent un proton. يعني تفاعل حمض قاعدة المعنى ديالو أنه تنتج هو التفاعل اللي تنتج الاجتماع ديال جوج مزدوجات اللي تيتبادلو بيناتهم واحد البروتون H+. هنا مثال عندنا جوج مزدوجات AH- H3O+, H2O.
أنصاف المعادلات هما هادو. المعادلة النهائية تنحصلو على هاد الحمض أش تيدير تفاعل مع أش دوزو لي هو قاعدة تعطينا في نواتج H3O بلس مع أ-. برودوي إيونيك دولو الجداء الأيوني للماء. لا ديسوسياسيون إيونيك دولو سيكري دو H2O تعطينا H3O بلس OH-. يعني التفتت الأيوني ديال الماء المعادلة ديالو تتكتب على هاد الشكل. سي إكيليبر ريجي باغ لا كونستون كأو تتساوي التركيز ديال H3O بلس في التركيز ديال OH-. وهذا ما يسمى بلا برودوي إيونيك دولو. يعني التعبير ديال هاد المعادلة تتكتب بهاد العلاقة اللي هي كأو تساوي الضرب ديال النواتج ديال هاد المعادلة. يعني التركيز ديالهم التركيز ديال H3O بلس في التركيز ديال OH-. La valeur de KO ne dépend que de la température est-il égal à 10 ناقص 14 25 دوغري سيليسيوس. يعني دائما هاد العلاقة KO تتساوي 10 ناقص 14 في واحد لا température اللي هي دائما 25 دوغري سيليسيوس. Notion de pH. Le pH d'une solution est défini comme. يعني العلاقة ديال pH هي هادي، و pH هي إحدى الطرق اللي تنستعملو باش نعرفو شي محلول واش هو حمضي واش هو قاعدي أو هو محايد. العلاقة ديال pH هي تساوي موان لوغ في التركيز ديال H3O بلس مع هاد التركيز ديال H3O بلس تساوي 10 أس ناقص pH. Une telle solution est dit neutre si la concentration de H3O plus تساوي la concentration de OH- تساوي 10 ناقص 7 مول في اللتر. son pH égal 7. يعني تنقولو بلي واحد المحلول هو محايد نوتر ملي تيكون التركيز ديال أيونات الأكسونيوم H3O بلس تيساوي التركيز ديال OH- تيساوي 10 أس ناقص 7، بمعنى أنه القيمة ديال pH تتساوي 7، يعني محلول محايد. Une solution est acide si la concentration de H3O+ كبر من 10 أس ناقص 7 مول في لتر موان 1، c'est-à-dire son pH صغر من 7. يعني تنقولو بلي واحد المحلول هو حمضي ملي تيكون التركيز ديال H3O+ كبر من 10 أس ناقص 7، بمعنى أنه pH هي تتكون صغيرة من القيمة 7. الحالة الأخيرة une solution est basique si H3O+, la concentration H3O+, صغر من 10 أس ناقص 7 مول في اللتر موان 1، c'est-à-dire son pH كبر من 7. يعني تنقولو بلي محلول هو قاعدي ملي تيكون التركيز ديال H3O+ صغر من 10 أس ناقص 7، بمعنى أنه pH تتكون كبيرة من 7. التركيز ديال H3O+ والتركيز ديال OH- تتساوي كأو تتساوي 10 أس ناقص 14. داكشي اللي قلنا هنا، يعني الجداء الأيوني للماء تساوي القيمة اللي هي 10 أس ناقص 14. كاينة علاقة تتجمع pH و POH اللي هي pH بلس POH تتساوي PKO تتساوي 14. هاد PKO منين جات من KO، يعني هي أيضا علاقة مرتبطة بكأو. يعني تتكون عندنا كأو ملي تنبغيو PKO العلاقة ديالها هي هكا PKO تتساوي موان لوغ KO. أيضا عندنا ثابتة الحمضية KA ملي تنبغيو PKA تا هي أيضا تنديرو PKA تتساوي موان لوغ KA. ودائما في واحد لا تمبيراتور اللي هي 25 دوغري سيليسيوس. الحاجة الأخيرة اللي متعلقة بهاد التفاعلات حمض قاعدة هي هاد الجدول اللي فيه لا كلاسيفيكاسيون دي كوبل اسيد بازيك، يعني التصنيف ديال مزدوجات حمض قاعدة. إذا هاد الخانة متعلقة بليزاسيد، هاد الخانة متعلقة بالقواعد المرافقة لهاد الأحماض. هنا قيمة كا، هنا القيمة ديال بي كا. بالنسبة من الأسفل إلى الأعلى هنا تتزيد الحمضية ديال الأحماض، تتزيد القوة ديال الأحماض فورس دو لاسيد. دابا غندوزو
الدومين دو بريدومينانس، يعني مخطط الهيمنة أولا مجال الهيمنة. On admet en général qu'une espèce Y est majoritaire, prédominant, devant l'espèce X, c'est la concentration de Y sur la concentration de X كبر من 10. X peut alors être négligé devant Y. يعني تنقولو في المخطط ديال الهيمنة بلي واحد العنصر الكيميائي X هو أكثر هيمنة من واحد العنصر X ملي تنحسبو التركيز ديال هاد Y على التركيز ديال X وتنلقاوه كبر من القيمة 10. يعني تنقولو بلي العنصر الكيميائي Y أكثر هيمنة من X. La constante d'acidité relation permet de créer pH égale pKa plus log التركيز ديال A- على التركيز ديال الحمض ديالها AH. يعني ثابتة الحمضية تتمكننا باش نجبدو هاد العلاقة، يعني كاين البرهان ديالها غنشوفوها في التمارين، يعني اللي هي pH تتساوي pK plus log ديال التركيز ديال القاعدة على التركيز ديال الحمض ديالها. نجيو لهاد المخطط تنقولو بلي AH هو المهيمن، يعني برودومينون ملي تيكون التركيز ديال AH على التركيز ديال A- كبر من 10، سيتادير pH صغر من pKa. يعني هاد H تنقولو بلي مهيمن أكثر ملي تنحسبو هاد العلاقة وتنلقاها كبر من 10. في الجهة المقابلة تنقولو بلي القاعدة هي المهيمنة ملي تنحسبو التركيز ديال A- على التركيز ديال AH كبر من 10، سيتادير pH كبر من pKa plus 1. Coefficient de dissociation. Alpha égale nombre de moles d'acide dissocié sur nombre initial de moles d'acide. يعني هنا تنهضرو على معامل التفتت اللي هو ألفا. نعتبرو هاد التفتت مثلا la dissociation d'un acide faible AH peut donc s'écrire. هنا معادلة التفتت ديال واحد الحمض الضعيف AH plus H2O في المتفاعلات تنحصلو على A- plus H3O plus. في الحالة البدئية عندنا واحد التركيز C0، في النواتج عندنا 0 في حال عند التوازن عندنا واحد C0 موان ألفا C0 ألفا اللي بغيناه، يعني نعرفو كيفاش نجبدوه. ألفا اللي هو معامل التفتت. القيمة ديال النواتج تتكون عندنا ألفا سي ألفا سي، يعني واحد القيمة ديال التركيز. باش نجبدو هاد ألفا تنديرو ألفا تساوي التركيز ديال القاعدة على التركيز البدئي اللي هو C0 تتساوي التركيز ديال H3O بلس على C0، يعني باش نجبدو ديال النواتج دو كا يعني ثابتة الحمضية تتساوي دائما العلاقة العامة ديالها هي القاعدة في H3O بلس على الحمض ديالها، يعني A موان في H3O بلس على الحمض ديالها HAH تتساوي ألفا أس 2 في C0 على 1 موان ألفا. كامل هادشي غنشوفوه في التمارين. Si l'acide fibre hypodissocié on peut écrire ألفا صغر من واحد إكا تتساوي C0 ألفا أس 2 دو ألفا تتساوي جي درك أ على C0. يعني ملي تيكون عندنا الحمض ضعيف وهو أقل تفتت، يعني تنكتبو هاد العلاقة تنكتبو بلي معامل التفتت صغر من واحد، بمعنى تنكتبو ثابتة الحمضية تساوي C0 يعني التركيز البدئي في ألفا أس 2، بمعنى غنلقاو ألفا تساوي جي درك أ على C0. ننتقلو دابا لرياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، يعني تفاعلات أكسدة اختزال. Dans les réactions d'oxydoréduction, il y a échange d'électrons entre espèces chimiques. Un oxydant, espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. يعني في تفاعلات أكسدة اختزال تكون هناك تبادل ديال الإلكترونات، يعني في تفاعلات حمض قاعدة تكون تبادل ديال البروتونات، بينما أكسدة اختزال تكون تبادل ديال الإلكترون. تعريف ديال المؤكسد أن أكسيدون هو كل نوع كيميائي قادر على التقاط ولا اكتساب واحد أولا بزاف ديال البروتونات بزاف ديال لي زيليكترون. هنا واحد ليكزومبل عندنا FO3 بلس المتفاعلات بلس واحد الإلكترون تيعطينا
FO2+. يعني هنا واحد لا كابتي ديال لي زيليكترون. Un réducteur espèce chimique capable de céder un ou plusieurs électrons. يعني العكس ديال l'oxydant. Un réducteur يعني المختزل. هو كل نوع كيميائي قادر باش يفقد واحدة ولا بزاف ديال لي زيليكترون. ليكزامبل FO2+. في المتفاعلات في النواتج تكون واحد CD ديال لي زيليكترون، يعني تحصل على FE3++ 1 électron. L'oxydant représente une perte des électrons et une augmentation du degré d'oxydation. هادي بالضبط اللي تتهمنا في هاد الفقرة ديال الأكسدة اختزال. هادشي كامل راه شفتوه في السنوات الفايتة. إذن هنا التعريف ديال الأكسدة l'oxydation اللي هي تتمثل الفقدان ديال الإلكترونات بمعنى الارتفاع ديال degré d'oxydation. La réduction représente un gain d'électrons et une réduction du degré d'oxydation. يعني العكس ديال الأكسدة. الاختزال هي تتمثل الاكتساب أو الالتقاط ديال الإلكترونات بمعنى une réduction du degré d'oxydation. دابا ندوزو للكوبل ريدوكس يعني مزدوجات أكسدة اختزال. À chaque oxydant correspond d'un réducteur et inversement ils forment ensemble un couple d'oxydoréduction au couple redox ox/reid. يعني هاد مزدوجات أكسدة اختزال قالك هنا كل مؤكسد راه تكون عنده واحد الريدكتور ديالو، يعني كل مؤكسد تكون عنده المختزل ديالو، وهادشي اللي تشكل واحد المزدوجات أكسدة اختزال اللي تتسمى كوبل ريدوكس. يعني تتكون عندنا واحد سلاش في الجهة اليسرى تيكون واحد المؤكسد، الجهة اليمنى تيكون المختزل ديالو يعني أوكسيدون ريدكسيون. De manière générale, on peut représenter un couple redox par يعني بواحد الطريقة العامة ممكن نمثلو مزدوجات أكسدة اختزال بهاد المعادلة. تيكون عندنا المؤكسد بلس عدد الإلكترونات تيعطينا المختزل. دابا ندوزو للبوتنسيال d'oxydoréduction إيكواسيون دو نيرنيس. نتعرفو كيفاش تنحسبو البوتنسيون ديال أكسدة اختزال بوتنسيال، وهنا تنعتمدو على واحد القاعدة ديال واحد العالم سميتو، يعني المعادلة ديال العالم سميتو نيرنيس بوتنسيال نورمال ستوندار. هنا التجربة اللي قام بها يعني كان واحد الإناء اللي هو تيحتوي على أيونات الأكسينيوم H3O+ تساوي 1 مول في لتر موان. تنهزو واحد الإلكترود اون بلاتين يعني واحد الصفيحة، تنوضعوها في هاد أيونات الأكسينيوم. يعني بعد مدة تنلاحظو بلي هاد الصفيحة يعني تتعرض للأكسدة. هنا أشدو، هنا الضغط ديال أشدو اللي هو تيساوي 1 بار. Le pouvoir oxydant ou réducteur d'une espèce chimique est caractérisé par son potentiel redox mesuré dans les conditions normales de P et de T. P égale 1 atmosphère, T égale 25 degrés Celsius نوتي و 0 أكسيد الريد. يعني قالك هنا كل مؤكسد أولا كل مختزل لنوع كيميائي راه تيتميز بواحد البوتنسيل أكسدة اختزال، البوتنسيل ديالو. وهاد البوتنسيل هي تقاس في ظروف اللي هي عادية، يعني ظروف الضغط بي لا بريسيون وظروف درجة الحرارة تي، بحيث أنه الضغط تساوي 1 أتموسفير، درجة الحرارة تساوي 25 دغري سيليسيوس. والرمز ديال البوتنسيل ستوندار هي هادي، وهذا الرمز ديالو هو 0 بين قوسين أوكس على الريد. إذا هنا نشوفو دي زيكزامبل كيفاش تنحسبو البوتنسيل ديال لي زيليكترود. إذا بوغ لي سوليد دائما لاكتيفيتي تساوي 1 يعني بالنسبة للأجسام الصلبة. بوغ لي سوليسيون يعني بالنسبة للمحاليل تنخدمو بلا كونسونطراسيون التركيز، بالنسبة لي غاز تنخدمو بلي بريسيون يعني بالضغط اللي هو بالأتموسفير. العلاقة ديال البوتنسيل هي هادي،
البوتنسيال يعني او اوكس على الريد يساوي البوتنسيال ستوندار او زيرو يعني اوكس على الريد بلس 0.059 على ان، يعني ان عدد الالكترونات لوغ تركيز ديال اوكس الفا يعني المعامل على الريد بيتا. إذا كان علاقة أخرى هي هنايا تتكون 0.06، يعني أي وحدة خدمتي فيهم بهادو راه غتخرج ليك نفس النتيجة. شوفوا هنا أمثلة ديال التفاعلات. التفاعل الأول ديال ال إي بلس على ال إي يعني مؤكسد مختزل، المعادلة ديالو هي ال إي بلس إلكترون تتعطينا ال إي. باش نحسبو البوتنسيال تنديرو أو تتساوي موان 3.02، يعني هاد القيم تيتعطاو في المعطيات ديال التمرين. بلس 0.06 كما قلنا يمكن نخدمو ب 0.059، يمكن نخدمو ب 0.06، يعني فقط هادي تنزيدو ليها 0.001 على واحد، حيت عندنا فقط واحد الالكترون لوغ التركيز ديال ال اي بلس. علاش ما درناش على ال اي؟ حيت هذا سوليد تيساوي واحد كما قلنا، فقط غنديرو لوغ التركيز ديال ال اي بلس. المعادلة الثانية سي ا دو بلس سي ا، المعادلة هي سي ا دو بلس جوج ديال لي زيليكترون تعطينا سي ا. نحسبو البوتنسيال تتساوي موان 2.87، يعني القيمة تتعطى بلس 0.06 على جوج، حيت عندنا جوج ديال لي زيليكترون لوغ التركيز ديال سي ا دو بلس، وما درناش على سي ا حيت هو سوليد. المعادلة الثالثة عندنا اف او 3 بلس على اف او دي بلس، المعادلة هي اف او 3 بلس واحد لي زيليكترون تيعطينا اف او دي بلس. البوتنسيال تتساوي 0.77 زائد 0.06 على واحد، حيت عندنا واحد الكترون في اللوغ ديال اف او 3 بلس على اف او 2 بلس، حيت هو ماشي سوليد. داكشي علاش درنا هنا في المقام. إذن هذا أمثلة على كيفاش تنحسبو لي بوتنسيال. دابا ندوزو رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، يعني التعريف ديال تفاعل أكسدة اختزال. Une réaction d'oxydoréduction est une réaction d'échange électronique entre un oxydant OX1 du couple OX1 على ريد 1 et un réducteur ريد 2 du couple OX2 على ريد 2. يعني تفاعل أكسدة اختزال التعريف ديالها هي واحد التفاعل اللي من خلالها تيتم تبادل ديال الإلكترونات بين مؤكسد للمزدوجة ديالو أوكس أن على ريد أن وبين مختزل للمعادلة ديالو، يعني الكوبل ديالو. الكوبل ماشي المعادلة ديالو، يعني المزدوجة ديال هاد المختزل هي أوكس دو على ريد دو. وهنا التعبير ديال هادشي تيكون عندنا في المتفاعلات أوكس أن بلس ريد أن، يعني نحطوهم هنا مثلا عندنا أوكس أن ريد أن، عندنا هنا أوكس دو ريد دو، يعني تيكون تفاعل بين أوكس أن و ريد دو. باش نديرهم بأسهم مختلفة، يعني بين هذا و هذا تيكون تفاعل باش ينتج عليه هذا بلس هذا. هادشي اللي كان في هاد المعادلة أوكس أن بلس ريد دو تينتج عليه أوكس دو بلس ريد أن. Notion du degré d'oxydation dit au nombre d'oxydation NO. C'est la charge fictive portée par élément dans un composé chimique. يعني هذا الدوغري دوكسيداسيون ولا ما يسمى بالنومبر دوكسيداسيون، يعني عدد الأكسدة، هي الشحنة ديال واحد ليليمون شيميك ديال شي مركب كيميائي ديال شي كومبوزي شيميك. Dans un corps simple, le degré d'oxydation de l'élément est nul. يعني في الجسم البسيط في واحد الكور سامبل هاد عدد الأكسدة ديال العنصر الكيميائي اللي فيه تيساوي زيرو دائما. هنا لي زيكزامبل، مثلا H2 دوغري دوكسيداسيون ديال H ديال الهيدروجين
راه تتساوي زيرو. أكسجين أودو مثلا الدوغي دوكسيداسيون ديال الأكسجين فيه تتساوي زيرو. إندو دوغي دوكسيداسيون ديال إن تتساوي زيرو. سي أو دوغي دوكسيداسيون ديال سي أو تتساوي زيرو. غنشوفو أمثلة بالضبط على هاد الدوغي دوكسيداسيون جميع الاحتمالات باش تفهمو مزيان. Le degré d'oxydation d'un élément sous forme d'ion simple est égal à la charge en valeur algébrique. يعني عدد الأكسدة ديال شي عنصر كيميائي على شكل أيون بسيط، يعني أيون سامبل، هو تساوي دائما الشحنة ديالو. لي زيكزامبل مثلا ان ا بلس، دوغي دوكسيداسيون ديال ان ا بلس تنديرو ديريكت بلس ان، حيت عندنا واحد بلس إذا غنديرو بلس ان. مثلا اف دو بلس دوغي دوكسيداسيون ديالو تنديرو بلس دو، حيت عندنا في الشحنة جوج. سي ال موان دوغي دوكسيداسيون تنديرو موان زان، حيت عندنا واحد موان. أيضا سي دو موان تنديرو دو موان، ولا موان دو، يعني دوغي دوكسيداسيون ديال الصفر. Le degré d'oxydation de l'hydrogène combiné est plus 1, moins 1 de l'hydrure, il est H, etc. يعني قالك هنا الدوغي دوكسيداسيون ديال الهيدروجين في جميع المركبات ديالو راه تتساوي بلس 1. غنشوفو أمثلة باستثناء الهيدرور بحال ال اي اش تنديرو موان 1. Le degré d'oxydation de l'oxygène combiné est moins 2, moins 1 dans les pyroxydes H2O2 etc. et plus 2 dans F2O. يعني الدوغي دوكسيداسيون ديال الأكسجين في جميع المركبات ديالو تتساوي موان 2 باستثناء لي بيروكسيد بحال H2O2 تنديرو موان 1. وأيضا في F2O تنديرو بلس 2، يعني العكس ديال هاد موان 2. La somme des degrés d'oxydation de tous les atomes d'une molécule neutre est égale à 0. يعني جميع يعني المجموع ديال الدوغري دوكسيداسيون ديال الذرات ديال واحد الجزيئة راه تتساوي 0. يعني المجموع ديال الذرات ديال واحد الجزيئة الدوغري دوكسيداسيون ديالهم تتساوي 0. أيضا la somme des degrés d'oxydation de tous les atomes constituant un ion est égale à sa charge. يعني المجموع ديال دوغري دوكسيداسيون ديال الذرات اللي تتكون يعني ديال واحد الايون راه تتساوي لا الشارج ديالها. دابا ننتقلو باش نشوفو امثله ونفهمو مزيان. اذا هنا دي زيكزامبل كيما قلنا بالنسبه للدوغري دوكسيداسيون ولا نومبر دوكسيداسيون هو معرف بهاد العلاقه اللي هي دي اي تتساوي اكس موان ايكغيك على جوج بلس تي على جوج بلس ان. إذا في الحالات الأولى اللي شفنا الدوغري دوكسيداسيون ديال واحد العنصر الكيميائي ديال إليمون، واحد الإليمون دائما تساوي زيرو. مثلا الدوغري دوكسيداسيون ديال إن أ تساوي زيرو، الدوغري دوكسيداسيون ديال بي إير تساوي زيرو، أيضا ديال إس ديال يعني واحد العنصر دائما صفر. الحالة الثانية الدوغري دوكسيداسيون ديال جوج ذرات متشابهين دائما حتى هما تساوي زيرو. الدوغري دوكسيداسيون مثلا ديال أودو زيرو، ديال اش دو زيرو. نفس الشيء مثلا نهزو اف او دو زيرو كذلك، حيت جوج ذرات متشابهين. الحالة الثالثة ملي تيكون عندنا عنصر وعندو لا شارج الشحنة، دائما الدوغري دوكسيداسيون ديال داك العنصر تتساوي الشحنة ديالو. مثلا الدوغري دوكسيداسيون ديال اس ان دو بلس تتساوي دو بلس اولا بلس دو. دوغري دوكسيداسيون ديال جوج اف او تروا بلس تتساوي بلس 3. يعني ما غاديش نشوفو في هذا الرقم، غنشوفو في الشحنة ونحطوها ديريكت. الحالة الثالثة ملي تيكونو يعني مجموع ذرات ديال الجزيئة تساوي زيرو، دوغري دوكسيداسيون ديالو تساوي زيرو. مثلا الجزيئة ان اش 3 هي جزيئة مجموع الذرات ديالها تساوي زيرو، الدوغري ديالها. دوغري دوكسيداسيون ديال ذرات الهيدروجين ملي تتكون مع شي معدن راه تتساوي زيرو. دائما الهيدروجين ملي تيكون مع شي معدن تساوي موان زان، موان زان. دائما الهيدروجين ملي تيكون مع المعدن الدوغري ديالو تتساوي موان زان. باش تعرفوا المعادن غتمشيو للطابلو بيريوديك. هما هادو المعادن، يعني هادو اللي يعني
داير بهم بالخط الأحمر. هادو هما لي ميتو يعني المعادن. ملي تيكونو مع ذرات الهيدروجين راه دائما تنحطو موان زان. المثال الموالي هو H2O2 اللي قلنا بأنه بيرو أوكسيد، يعني الدوغي دوكسيداسيون ديالو هو موان زان. كما قلنا هنا موان زان دون لي بيرو أوكسيد H2O2 إلى غير ذلك، يعني كاينين بزاف ديال لي بيرو أوكسيد. هاد المثال ديال KO2 موان زان، علاش؟ حيت ك تتاخد بلس ان باش نكتبوها هنا، تتكون عندنا بلس ان ديال هاد ك بلس غنديرو جوج في اكس. هاد اكس هو الاكسجين، تنقلبو عليه باش نجبدوه، تنحصلو على بلس جوج اكس إيكال زيرو، تنديو واحد للطرف لاخر تيولي موان زان، تتصبح اكس تتساوي موان واحد على جوج، يعني غتولي موان واحد على جوج ماشي موان زان. المثال الأخير تنعتمدو على ليليكترو نيجاتيفيتي، يعني في الطابلو بيريوديك وشفنا طابلو ديال ليليكترو نيجاتيفيتي ديال لي زيليمون شيميك. تنلقاو بلي الفلور عندو الكترو نيجاتيفيتي كبر من الاكسجين، وبالتالي تنديرو الدوغي دوكسيداسيون ديال الفلور هي موان زان، الدوغي دوكسيداسيون ديال الاكسجين هي بلس دو.